على محمد وآل محمد. شلونكم بنات؟ اليوم راح اسوي لكم طريقة عمل المندي. اليوم المود اللي راح احتاج هنا عندي كيلو ونص افخاد. طبعا تقدرون تجيبون دجاجة كاملة او صدر مال دجاج بكيفكم. انا قطعته من فوق، طبعا هيك سويت بيه فتحات من فوق حتى يدخل تتبيلة لكله. عندي هنا كيلو مال تمن نقعته وغاسلته كله زين. البهارات الصحيحة اليوم راح استخدمها هنا عندي خاشوقة اكل بهارات مندي، عوادين القرنفل هاي الحب، عندي هنا عود دارسين، عندي هنا 2 نومي بصرة، يعني من كل شيء تقريبا نص خاشوقة مال اكل. البهارات اللي اليوم راح ادهن بيها الخلطة اللي راح ادهن بيها الدجاج، عندي هنا نص خاشوقة اكل هي المطحون، نص خاشوقة اكل بابركين، نص خاشوقة اكل فلفل اسود، نص خاشوقة اكل ثوم مطحون، وهنا خاشوقة اكل. عندي بهارات مندي اليوم راح استخدم وياها صبغة حمراء، وعندي هنا زيت زيتون، واكيد ما ننسى الملح. هسه اول شيء انا راح اتبل الدجاج، راح احط هاي البهارات كلها، طبعا راح اكتب لكم اياها بصندوق الوصف. راح اخلي عليه نص خاشوقة اكل ملح، راح اخلي عليه تقريبا ربع كوب زيت. راح اخلي طبعا عليها قطرة كلش قليلة صبغة حمراء. هنا راح ابدي اخلطهم كل زين، اتم بيهم الدجاج من فوق ومن جوا. هسه راح ادهن بالدجاج كل زين. هسه راح ادهن بالدجاج كل زين. ها طبعا بعد ما دهنت كل الدجاج كملته. بقى طبعا عندي من عنده راح استخدمه بالاخير، ما اذبه يعني. هسه هنا عندي جدر خليته على النار، راح اخلي طبعا عليه زيت، وعندي هنا حبة بصل واحدة متوسطة الحجم قطعتها مكعبات ناعمة راح اضيفها. ابدي احمس فيه لحد ما ياخذ البصل عندي شوية لون ذهبي. وراها راح اضيف عندي البهارات الصحيحة اللي هي النومي بصرة، الدارسين، الهيل، القرنفل، وخاشوقة اكل بهارات مندي. هسه راح امسهم وياه حمسة خفيفة، يعني مو هواية، بس مجرد تطلع ريحة مال البهارات، واطفي النار عليه. طبعا طفيت النار عليه، نزلته، راح اضيف عليه التمن، وراح اخلي عليه ملح، وراح اخلي عليه مية طبعا يغطيه يعني تقريبا، مو كلش تخلون مي هوايه، لان الدجاج راح اخليه فوقاني هم راح يذب المي مالته، مو كلش مي هوايه حتى ما يطلع عندكم تمن معجن. هسه راح اخطه كل زين حتى يمتزج المواد كلها عندي. هنا خليت له خاشوقة ونص ملح. هاي هسه بعد ما خبطته كل زين، هسه انا عندي سيليفون مال اكل راح استخدم. هسه جبت السيليفون راح اخليه فوق الدر، احاول يعني انه اغلف بجدر كل زين ما يطلع من عنده بخار. هاي بعد ما غلفته كل زين، هسه راح اجيب سكينه ازرف بيها السيليفون من فوق على مود يطلع البخار مالته اللي فوق، لان انا راح اخلي دجاج فوق السيليفون. هيك بالسكينه تفتحوه من فوق حتى الدجاج مالتكم يعني يستوي على البخار مال التمن. بعد ما كملته راح اخلي الدجاج فوق السيليفون. هسه بعد ما كملت الدجاج حطيته كله فوق السيليفون، عندي هنا ورق ماء زبده راح اغلفه اول مره، وارجع نوبه اغلفه طبقه ثانيه من السيليفون.
هسه انا غلبت جدر كل زين بحيث ما يطلع من عنده ولا قطرة بخار. هسه راح اخليه على النار. اول ما اخليه على النار طبعا عيني على الساعة، اول ربع يعني تقريبا ربع ساعة 10 دقائق على نار عالية. وراها النوب يبقى 3/4 الساعة على نار كلش هادية اريد انه. هسه هاي بعد ورا ساعة طبعا كاملة بقى على النار، على نار كلش يعني متوسطة، مو متوسطة يعني اقل من المتوسطة. بعد شلون سوى عندي الدجاج. هسه راح اشيل الدجاج اخليه بصينية وارجع ادهنه بالخلطة اللي بقت عندي من التتبيلة وادخل الفرن بس ياخذ لون من فوق. طبعا راح ادهنه بالتتبيلة اللي بقت عندي. اذا ما تحبون تدخلوا الفرن هم بكيفكم يعني، بس على مود انا شوي ياخذ لون الذهبي الحلو. دخلت الفرن لمدة 10 دقائق مو هواية، بس اخذ لون من فوق وهذا التمن. هسه راح افتحه. طبعا المونة مال الدجاج كلها نزلت بالتمن. هذا التمن عندي بعد ما كمل. بعد شلون نثري. كملت هاي الطريقة. ايش راح اسوي؟ راح اجيب الدجاج بعد ما اخذته طبعا بالفرن حمصته، ارجعه للجدر. ايش راح اسوي؟ عندي انا طبعا فحم خليته على طباخ لحد ما صار عندي جمر. راح اخليه بماعون وراح اخليه فوقه شوية زيت، بس يطلع الدخان مالته هيك تشوفوا راسا اقبق الجدر عليه. يعني ما اخليه فتحة مالته يطلع مالته البخار، لا، حاولوا تسدون الفتحة على مود البخار يتبلغ كله بالدجاج وبالتمن، يصير طعماته مدخن كلش طيب. طبعا اتمنى تجربوها، وصفة كلش طيبة وبنفس الوقت سهلة. واللي يجربها طبعا اتمنى يكتب لي بالتعليقات شنو رايكم بيها، وعليكم بالعافية.